الرجيم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون بسم الله الرحمن الرحيم أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين صدق الله